السلام عليكم ورحمة الله شباب بكالوريا، يا رب ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة به. مرحبا بكم في الفيديو الثاني نتاع l'intégrale، اللي هو من اهم les vidéos اللي في l'intégrale، اللي هو شنو هو ال calcul، ال technique de calcul، باش نعطيك كيفاش تكلكل معناتها les intégrales بصفة عامة بالطرق الكل. واضح؟ باش نعطيك ال tips and tricks ما يعطيهمش ال profs بالرسمي. هذيا انا بيدي واحد من الناس ما لقيتهاش في اليوتيوب جبل. donc ركز معي بالباهي وان شاء الله باش تستفيدوا بالباهي. ما تنساش تصلي على حبيب محمد صلى الله عليه وسلم قبل ما تبدا في الفيديو، وما تنساش خواتنا في فلسطين بالدعاء بالنصر المبين. ويلا في السنة جيبي حاجة نحب تشربها ويلا نستنفع ونستمتع. تذكير قبل ما نبداو في الفيديو، مهم على الاخر تكون متفرج في الفيديو اللي فات، ال notions de base. حاجة اخرى، حطيت link في ال description في الفيديو اللي فات، اللي هو فيه ال calcul d'aire وفيه cours هكا في ال primitives بصفة عامه. مهم على الاخر تبدا maîtriser هم. Maîtriser calcul d'aire سهلة على الاخر، ما فيه حتى شيء، juste تطبق ال formule نتاعك. واضح؟ واضح. توا نتعدوا مع بعضنا les techniques calculatoires. به فيش باش نستعملوا l'intégrale بصفة عامة وال calcul هذيا وتكسير الراس؟ فيش باش نستعملوه؟ نستعملوه الاغلبية فيش؟ في calcul d'aire عادي. يقول لك calcul d'aire وتبدا فما intégrale وفما x وكل شيء لازمك تخدمها، donc باش تستعمل فيه برشا فازات des techniques. كيف كيف زاد يقول لك مثلا montrer que l'intégrale مثلا هذيا نتاع f de t dt égale expression معينة بال x، ايش عملنا وقتها؟ لازمك تعرف تحسب. Donc مثلا fonction définie par intégrale، كيف كيف لازمك تخدم بال calcul. Donc presque كل شيء بال technique de calcul. واضح؟ واضح. يقول لك مثلا في ال suite زاد نتاع l'intégrale، كيف كيف باش تحسب بال techniques باش نعطيهم لك تو. Donc المهم على تبدا فاهم les formes usuelles. باش نعطيك اهم الوحدين تو لازمك تشدهم في مخك، وان شاء الله بقدره ربي باش نخدموا برشا des exemples برشا تو في الفيديو هذا. الفيديو باش يكون طويل شوي، اما صدقوني باش تخرج طيارة على فاهم كل شيء presque في ال calcul. واضح؟ اصبروا شوي وميساج مقسم هو الفيديو. تحب كمل partie، ارتاح، ارجع كمل partie اللي بعدها، ارتاح، ارجع. واضح؟ خذ راحتك، عندك flexibilité على الاخر في الفرجه. Donc ركز معايا لهنا. عندك لازم هذيا تكون شاربه ماء. هذوما les formes usuelles المهمين، المهمين على الاخر، هذوما اللي باش يتيحوا لك الاغلبيه. Donc لهنا شنو عندنا؟ عندنا l'intégrale كي تبدا عندك g prime sur g dx بالطبيعة égale شنو؟ ln de valeur absolue de g، هذيك ال fonction المعينة هذيك. Donc plus k هي constante، شمك فيها هذيك، تو بعديك نتصرفوا فيها. Donc l'intégrale، ركز معايا، l'intégrale de g prime sur g à la puissance n، à la puissance n مش g هكاكا، dx égale شنو؟ Moins 1 sur n moins 1 fois 1 sur g à la puissance n moins 1. واضح؟ هذه تدشيدها زاد. باهي، ان شاء الله بالخدمه، ان شاء الله بقدر التربية تشد تفهمها. L'intégrale de g à la puissance g، هذه مهمة زيادة، تجي برشا، هذه مهمه. عندك هذه وهذه لازم تتفهموا بطيارة على الاخر. Donc g prime fois g à la puissance n dx، donc شنو؟ Égale 1 sur n plus 1 fois g à la puissance n plus 1. OK، باهي. شو عندنا الاخر زاده؟ عندنا l'intégrale كي تبدا عندك u prime fois u fois exponentielle à la puissance u، donc exponentielle u، donc dx شنو هي؟ Exponentielle u. هذه ال primitive نتاع هذه déjà كان تركز معايا dérivée، donc العكس نتاع ال primitive تجيبها بالضبط. Donc كيف كيف ln زاد كي تلقى 1 sur x تجيك ln. Donc لهنا شنو هو l'intégrale تاع exponentielle de u؟ هي شنو هو؟ 1 sur u prime، لكن اللي فوق هذيك الواحد u prime تعمل لها ال dérivée نتاعها، donc 1 sur u prime fois exponentielle u. واضح؟ هذوما الخمسة شربة تعرفهم، ما فماش كلام، direct réflexe في مخك. باهي، توا شو technique de calcul باش نتعلموه؟ فما ثلاثة طرق، وثلاثة طرق فما شعب اخرين معناتها في الحكاية. Donc ركز معايا. التكنيك الاولى تبدا سهلة كيما هكا، مثلا تجيك حاجة هكا directe حاضرة، واضح؟ باش نخدموا عليهم، ما تخافوش. Donc تبدا fonction usuelle وحاضرة معناتها، فهمتي؟ ln ولا حاجة تبدا حاضرة وكل شيء. باهي، ال réflexe، ال méthode الثاني، تبدا عندك réflexe. لازم ال réflexe شنو؟ انك تحاول تخرجها هكا سهله، تردها سهله. انا ما كيفاش باش تخرجها سهله؟ معناتها مثلا تبدا عندك عملية طويلة شوي، فما كسور وكذا، حاول نقسمها. ساعات تبدا هي طويلة تظهر كبيرة وكذا، تقسمها تجيك مريقله، معناتها تجيك fonction usuelle وواضحين وسهلين على الاخر. Donc فما تكنيك اخرى انك تضرب من فوق ومن اللوطه بحاجة تمشي مريقله. ان شاء الله باذن الله نعملوا عليها des exemples. وفما هذوما هما اللي ما يعطوهمش ال profs، ما يعطوهملكش برشا، معناتها ما يعطوه كل شيء كيف في l'exercice، ما يوريكش ال technique. Donc هكا باش تتعلموا باذن الله. Donc شنو لهنا؟ تنجم لهنا تزيد حاجة وتنقص حاجه، وان شاء الله باذن الله باش نعملوا عليها des exemples. تزيد مثلا exponentielle، تزيد 1، تنقص 1، فهمتني؟ توريك كيفاش تتصرف به. ونجيو للمعلم اللي هو ال IPP، intégration par parties. بالطبيعه الناس الكل تعرفها اذا قريت technique calculateur في l'intégrale. Donc intégration par parties عندها زوز وجوه، معناتها double face، يا وجه سمح هكا محليه، ناس مليح ورجله، فهمتني، وتخدم بالضربه الاولى، يا شمطة وحالة حليلة وبليدة وركيكة اللي هي تخدم بال double IPP، معناتها ما تحبش تفهم روحها من الضربة الأولى، لا، تحب تزيد نخدموها ونكسروا ريوسنا أكثر. OK، ما تخافش منها بقدرة ربي، تو نوريكم les techniques كل كيفاش تخدموا بها. واضح؟ واضح. نبداو مع بعضنا ان شاء الله، من نبداو بالسهل واحنا هابطين باش نخدموا les exemples الكل. وسعوا بالكم، نبداو مع اول calcul، ال calcul هذا نتاع السهل. Donc ركزوا معايا بالله، ساعات السهل يظهر سهل وساعات ما تفيقش بها. Donc ركز معايا بالبيه. هنا l'intégrale من ال un لل e، بالطبيعه ما تخزرش انت، حاول اخدمها وحدك كي ln de x sur x. واضح؟ وقص الفيديو وامشي على روحك، ما تبقاش تغزر. Donc لهنا ايش عندنا؟ كنت تركز لهني باش نعطيك des réflexes هكا في مخك، كي تلقاها كسر كسر، خمم في هذه الاولى، خمم في هذه، شوف est-ce que فما dérivée من فوق ومن لوطه، مثلا fonction مثلا x عندي dérivée الفوق. لا، مش ال x ماهيش ال dérivée نتاع ال ln، donc هذايا ننساها الفازه هذه. Donc شنو يبقى عندي؟ نحاول نخمم بعديك في الضرب مثلا نتاع هذه، هاي g prime fois g على puissance n. Donc شنو عندي لهنا؟ نردها ترى، نضربها، نردها ضرب ترى، 1 sur x fois ln de x. باش dérivée نتاع ال ln هي ln de x، هي 1 sur x. C'est bon، هكا طلعت. Donc لهنا هي هذه l'intégrale عباره نتاع ال u prime fois u على puissance n. Donc لهنا forme usuelle directe صبها. Donc l'intégrale نتاع 1 sur e، 1 sur x fois ln de x، اللي هي شنو تعطينا؟ بالطبيعه un demi، خرجوا un demi، خاطر 1 sur n باش تجيب لي 1 sur n plus 1، اللي هي 1 fois à puissance 1 هذايا. Donc 1 sur 2 fois بالطبيعه ما بين crochets ln au carré de x، اللي هي من un لل e. بالطبيعه باش تعوض على روحك باش تلقاها un demi، بالطبيعه ln de e هي 1. واضح؟ واضح. نمشيو تو اللي من بعد، هذو مش نطولوا فيهم، مش نمشيو نحاول تبدا انت فاهمهم، c'est déjà ماذا بيك تبدا انت فاهمهم من قبل هذوما les formes. Donc باش تبدا فاهمني بالبي، كي تجي الصندي تفهم. Donc l'intégrale من 0 ل 1 exponentielle moins 3 x plus x dx. لهنا شنو؟ نحاولوا نقسموها باش تسهل اكثر، فهمتني؟ هي c'est déjà سهله ونزيدو نسهلوها. Donc l'intégrale من 0 لل 1 exponentielle moins 3 x dx plus l'intégrale من 0 لل 1 x dx. هذايا c'est déjà عندنا منها، هي هذه. Donc نعملوا ال dérivée نتاعها 1 sur ال dérivée نتاع الفوقاني fois نفسها هي بيدها. Donc نخرجوا ديما ال coefficient، تعلم انك تخرج ال coefficient نتاعك puisque عندنا forme usuelle. Donc moins 1 sur 3 fois هذاك ال crochet exponentielle moins 3 x، بالطبيعه من 0 ل 1. وهذا زاد كيف كيف انا x puissance n، بالطبيعه هي قبلها dérivée و fois ال un نتاعها 1 fois، عباره 1 fois x، هي g على puissance g prime fois g على puissance n. OK، donc un demi x au carré ما بين crochets 0 1. تحسبها، تعوض ذاك الوحدين هذوما، moins 1 3 g moins 1 sur 3 exponentielle moins 3 moins 1 plus un demi، باش يجي juste ندخلوا ال moins هذيك باش تقلب بهذه تولي positif. Donc تمشي مريقل، donc تطلع لك un tiers fois 1 moins exponentielle moins 3 plus un demi. واضح؟ ما في حتى شيء، juste calcul هذايا، juste حبيت نوريكم انه هذايا الحاجات السهله تك تك تخدمهم. واضح؟ وراهو تجي في l'exercice الاغلبيه تجي سهله ولا IPP ولا حاجه هكا. Donc ركزوا معايا. توا نمشيو ال méthode الثانيه، هي méthode réflexe، وفيها برشا فازيت، برشا شعاب. اجا مثلا نعملوا des exemples، كل exemple نعملوا فيه حاجه جديده، مثلا نزيدوا، نقص، نضرب من فوق، نقسمها، نتصرفوا. لهنا ايش عندنا؟ L'intégrale من un ل 2 x plus 1 sur x dx. به، لهنا كالعاده كي عندك كسور تخمم في ال dérivée من لا، ما فماش dérivée. تراه ضربين 1 sur x fois x plus 1، باقي ما فماش كال dérivée. Donc لهني كان تركز شوي، حاول مثلا من الفوق تدع اطول، فهمتني؟ حاول قسمهم، تعلم قسم، معناتها قسمها الوحده نتاعك وامشي مريق. ترى x plus 1 مش x هذه sur x تجيب لي 1 plus 1 sur x. ترى l'intégrale من 1 plus 1 sur x، هاي عادي dérivée زاد هذيا، وهذايا c'est déjà نعرفها ال ln de x ال primitive نتاعها، وهذايا بالطبيعه باش تجيب لي x خاطر ال dérivée نتاع ال constante x. Donc c'est bon، طلعناه هذه باش بالفكره. شنو اسهل حاجه هذه بالطبيعه انك تقسمها. Donc تعلمنا انه شنو كي تبدا عندك حاجه فوق طويله ما مشيش لا فيها لا ضرب لا قسمه لا حتى شيء وما فماش forme usuelle، نقسمه، نحاولوا نقسموه، خاصه كي تبدا fraction معناتها. واضح؟ Rationnelle الحكايه. Donc l'intégrale من un ل 2 1 plus 1 sur x dx. كيف تعطينا؟ Donc ال crochet x plus ln de x بالطبيعه، هذا نتاع ال un وهذا نتاع ال un sur x. من ln deux عوض على روحك، ركز معي، فما remarque يعني مهمه، اللي هي شنو؟ 2 plus ln de 2 moins 1 باش تجيك هكاك تحسب، donc تجيك 1 plus ln de 2. باهي، لهنا فما شكون يقف لنا. انا نحب ديما نحبك تكمل للاخر بالكل وترد حاجه برك، خاصه في ال ln نستعملوا les propriétés. ذكروا les tactiques نتاع ال propriétés. تبدا a appartient à R، بالطبيعه ال a هي شنو؟ ln de exponentielle de a، واضح؟ Donc exemple مثلا ln de، تبدا عندك ln de 4 moins 3 sur 4، فما برشا يقفوا غادي. Donc ال ln de 4 هي شنو؟ هي c'est déjà ln de 4 هي شنو؟ Exponentielle هذيك، استغفر الله، 3 sur 4 هذيك نجم نردها شنو؟ Ln de e à la puissance 3 sur 4. وبالطبيعه نجم وقتها نستعملوا ال propriété نتاع ln de a fois b plus b ربي moins b تولي 1 sur ln de a sur b، واضح؟ Donc لهنا باش تعمل ln de 4 تولي ln de 4 sur e à la puissance 3 4. هي بيدا لهنا زاده ال 1 هذيك هي ln de e، donc نردوها شنو؟ Ln de، بالطبيعه plus ما بيناتهم، donc نردوها fois من داخل ln de e، واضح؟ سهله، ما فيها حتى شيء. نتعدوا توا مع بعضنا لل exemple اللي من بعده باش نحاولوا نتصرفوا فيها زاد، هذه فيها سوستعفونا. Donc l'intégrale من zéro لل un عندها x sur 1 plus x au carré. بالطبيعه لهنا سامحوني، ما تنساوش ال dx مهمة على الاخر. Donc شنو لهنا الفكرة؟ لهنا ترى كالعادة نخمو في لك فاست ال u prime هذيك. ال u prime شنو لهنا؟ تجيب لي deux x normalement الفوق. Donc كي تبدا عندك ناقصه constante مثلا coefficient، سهله برشا، نحاول نضربوه في ال coefficient ونخرجوا لهنا coefficient عادي. مثلا نضربوا مثلا جيت au cube هذايا، نضربوا لهنا في 3 ولا هنا في 1 sur 3، واضح؟ من بر وتمشي بريقل. ما احنا نقصتها deux لهنا، donc لهنا l'astuce لهنا تضرب من الفوق ومن اللوطه بال deux. Donc لهنا شنو؟ نضرب من الفوق deux ولهنا من اللوطه deux، donc تطلع لي بال dérivée هذيا l'intégrale من ال u prime sur u، بالطبيعه هي باش تجي ln de valeur absolue de u، بالطبيعه هذايا positif، donc un demi fois ln de 1 plus x au carré نتاع هذه بالطبيعه zéro من zéro لل un، وبالطبيعه باش تعوضها باش تجيك شنو؟ Ln de 2 sur 2، واضح؟ سهله، ما فيها حتى شيء، juste الفكره شنو؟ انك تضرب من الفوق وتضرب من اللوطه تجيك بالضبط هاك ال u. حاول هذا ال réflexe تتعلموا، ها هما les techniques، هذوما هما les techniques: تضرب من الفوق، تضرب من اللوطه، تقسم ال rationnel بتاعك، معناتها تعرف كيفاش تتصرف، واضح؟ بعد كان صعبت على الاخر هكا عندنا ال IPP، IPP تو نخدموا عليه ان شاء الله. تو ركزوا معايا، مثلا فازا هذه تحفونا على الاخر، جبت لكم من exercice بالطبيعه. Donc on a عندنا phi de x égale à moins 1 sur racine de 2 exponentielle x moins 1، واضح؟ ليه x بالطبيعه appartient من moins ln de 2 plus infini، لا علينا فيه هذاك ال x. Donc juste تبع l'exercice لهنا شنو؟ Soit g de n x associé من l'intégrale من 0 لل x phi de t à puissance n dt، بالطبيعه ال n appartient 0 plus ال x appartient 0 plus l'infini، واضح هذيا؟ Donc وال n appartient N étoile. به، لان ركزوا معايا، قال لي déterminer g de n de g de x، مش de x، هذايا g de في عوض ال n deux، و calculer sa limite. عندنا شنو؟ G de x لهنا égale شنو؟ L'intégrale من zéro لل x، باش نعوضها au carré ال n هذيك، phi de t au carré. Donc تتنحى ال racine وتولي un هذيك من الفوق. ركز معايا بالباهي، لا ما تركزوش مع الاحمر، ركزوا مع باش نقولوا وين. 0 x لهنا 1 sur 2 exponentielle t moins 1. لهنا ركز معايا، نشوفوا كالعاده من الفوق نلقاوها ما عندناش ال dérivée. Donc تقع خاصه l'exponentielle، حاول انك هكا تحاول تخرجها فاز ال formule هذيك نتاع u prime sur u ولا حاجه كي، حاول le max خرج. Donc الفكره لهنا تكتيك، تضرب من الفوق ومن اللوطه بال exponentielle moins t. علاش؟ خاطر لهنا نحب نطير هذيك ال deux، ما نحبش فما deux لهنا، ما نحبش ال exponentielle يلصق في ال deux، واضح؟ نحبوا لاصق من نلصق وحبوا وحده. واضح؟ Donc نطيروها. كيفاش نطيروها؟ نضربوها في l'exponentielle moins t باش تولي exponentielle zéro اللي هي 1 وتقعد 2 واحد واحده. OK، واضحه؟ Donc l'astuce لهنا اضرب من الفوق ومن اللوطه بال exponentielle moins t. ضربناها من الفوق ومن اللوطه. لهنا تقول لي انت كيفاش جيتك الفكره؟ ما عادش تسالني السؤال هذا، ما عادش تحطه في مخك. ها هاي الفكره، تعلم كي تعلم هالفكره، خذها، فهمت؟ خذ الفكرة واخدم بها، عود اخدم بها، c'est bon، توليك réflexe في مخك. واضح؟ هي des réflexes الحكايه. Donc نكملوا مع بعضنا. L'intégrale من zéro لل x exponentielle moins t من الفوق fois 2 sur 2 moins exponentielle moins t. جينا هنا نركزوا، نلقاو l'intégrale، نلقاو ذي u prime sur u اللي هي ذي شو اسمها هي الخدمة نتاعها، c'est déjà ال u prime نتاعها déjà الفوق. واضح؟ Donc شنو باش نعملوا لهنا؟ بالطبيعة باش نعمل ال ln نتاعك، عندنا خاطر ال formule نتاعنا بال ln هاك، c'est déjà u prime sur u هي ln de valeur absolue. Donc ln de 2 moins exponentielle moins t من بينات ال zéro وال x. تعوض على روحك، بالطبيعة ال zéro باش يجيب لك zéro، تقعد لك شنو؟ ال x. OK، واضحه؟ Donc ركز معايا لهنا، قال لك calculer sa limite. هذه question ما يصيرش معاه. Donc كي تلقى ln في وسطها حاجه، تحسبك الحاجة ذيك، وبعديك déjà عندنا théorème في ال classe نتاعكم. Donc limite x tend vers plus l'infini بالطبيعة 2 moins exponentielle moins x égale 2. باهي، اللي لقيته لهنا c'est déjà حطه لهنا. واضح؟ مش تعرف limite x tend vers 2 ln de x هي ln de 2. Ainsi تنجم تقول لي ln limite x tend vers plus l'infini de g de x égale ln de 2. واضح؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوها، ونمشيو توا نعملوا فازة اخرى، تكنيك اخرى زاده في ال réflexe، خاطر باش نطولوا فيها هذايا ال réflexe، خاطر فيها des techniques تحفوريه، تزيد ونقص واضرب الفوق ومن اللوطه وقسم واعمل. هذوما des techniques لازمك تعرفهم، ما يحكوش عليهم ال profs برشا. Donc هاكا افهمهم لهنا وافهم، حتى كان باش يخدموها لكم يفسرها لك، يقول لك زيد ونقص واعمل، خدمها كيك هكا، زيد ونقص، يخدم وحده كيك. Donc هكا لهنا تفهمها بالباهي ان شاء الله بال les exemples. بالطبيعة نعمل exemple الاخر، l'intégrale من هنا من 0 لل 1 x sur 1 plus x dx. واضح؟ باهي، الفكرة لهنا زاده كيف كيف، باش نلقى نعمل ما نجمش نقسم، c'est déjà خاطر عندي من الفوق ومن اللوطه مش كيف كيف. Donc من اللوط فوق c'est déjà شويه، مش برشا، ما نجمش نقسم. Dérivée موش كيف كيف، donc حتى بال fois ما تجيش كيف كيف. Donc شنو الفكرة لهنا؟ كان خزرت لهنا راك فهمتها. Normalement باش نزيد 1 ونقص 1، نحاول اني هذايا نزيد 1 ونقص 1 باش تجيني 1 sur وكذا كذا باش تكملوا. Donc لهنا باش تعملوا؟ لا اله الا محمد رسول الله. L'intégrale من 0 ل 1 x plus 1 moins 1، هذه باش هذه plus هذه باش تلقى 1 moins 1 sur 1 sur 1 plus x. واضح؟ هذه بالطبيعة simple constante، وهذه l'intégrale de u prime sur u. كان تلاحظوا لونين نستعملوا فيها برشا هذه u prime sur u. واضح؟ باش تعرف اهميتهم الحكاية هذوك، ال u prime و fois وال sur وال exponentielle هذوكم لازم تكون تعرفهم، فمش كلام. واضح؟ اللي اعطيتهم الخمسة هذوكم شدهم، صدقني هذوكم اكثر واحدين مش تراهم. واضح؟ OK، باهي، نمشي توا. هذه c'est déjà u prime sur u، donc هذه x وهذه ln de 1 plus x، c'est déjà. Donc شو باش تعطينا؟ كي نعملوا، كي نعوضوا كل الارقام باش تجينا 1 moins ln de 2 اللي هي ln de e، هذه c'est déjà ln de e sur 2. واضح؟ نمشيو توا l'exemple مهم على الاخر في calcul d'aire، باش نوريكم كيفاش انه هذه تنجم تستعملها في calcul d'aire زاده. On a f de x بالطبيعة اللي هي e exponentielle 2 x sur exponentielle x plus 1، وهذه ماخذها من exercice de révision. Donc مهم على الاخر انك تفهمها. Donc calculer l'aire مثلا S alpha. بال S alpha هذه سيدك من سيدك هي l'intégrale من ال alpha لل zéro f de x dx. واضح؟ واضح. لهنا شنو باش تعمل؟ Donc l'intégrale بالطبيعة من zéro، من ال alpha لل zéro exponentielle 2 x sur exponentielle x plus 1. لهنا المشكلة انه زاد كيف كيف ما عنديش لا dérivée وما عنديش حتى شيء، معناتها بصفة عامة باش نجي نضرب من فوق ومن اللوطه ما نجمش، خاطر زايد نفس الحكاية باش نضربها حتى في ال exponentielle moins x. Donc شنو هي الفكرة لهنا؟ انه نزيد exponentielle x، puisque عندي 2 x لهنا، يضرب كي يزيد ب exponentielle x اخرى نجم نردها 1 plus 1 sur وتولي تخدم مريقل، نجم نطلع زاد ال dérivée نتاعها. Donc شنو لهنا؟ نزيد exponentielle ونقص exponentielle. شفت الفكره؟ ما نزيدش كان un ولا un. هكا كي تفهم exponentielle نحاولوا نتصرف هكا. افكار، برشا افكار، قيدوهم هذوما وفهموهم به. Donc شنو عندنا؟ X l'intégrale من ال alpha لل zéro exponentielle 2 x plus exponentielle x moins x. بالطبيعه هذا باش يجيب لي 1. نخرج exponentielle هنا x en facteur. Donc طير هذه وهذه، هذه باش تخرج exponentielle x en facteur، وهذا باش تقعد لك moins exponentielle x sur exponentielle x plus 1. Donc باش تعمل هنا؟ هذه باش تطير، باش تقعد لك شنو؟ باش تقعد لك l'intégrale من ال alpha لل zéro exponentielle x moins exponentielle x sur، c'est déjà هذه u prime sur u. هاك ال exponentielle هذه ال dérivée نتاعها، وهذه ال dérivée نتاع، وهذه l'intégrale ال primitive نتاعها نتاع ال exponentielle. Donc l'intégrale باش تجيك 1 sur u prime fois u de exponentielle u de x. باهي، نعوضوا على رواحنا. هذه باش تجيب لي ln de 1 exponentielle x plus 1، وهذيك باش تجيب لي exponentielle x. Donc moins ما بيناتهم، ما بين alpha وال zéro، باش تجي لي 1 moins ln de 2 moins exponentielle alpha moins ln de alpha exponentielle alpha plus 1. واضح؟ ما فيها شيء. الفكره شنو هو؟ انك تزيد exponentielle x وتنقص exponentielle x تمشي لك شكوبه. واضح؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوها. توا نتعدوا لل méthode نتاع ال IPP. بالطبيعه فيديو طويل، تنجم تقص وترتاح شوي وتعاود ترجع باش تفهمهم، ولا تقيد. حاول انك تقيد وتجرب معايا وتخدم وبقدرة ربي خليها active معناتها الحكايه، فهمتي؟ ما تقعدش تتفرج برا سينما. Donc تعلم ديما واخدم وحاول maximum، كسر راسك ديما. باهي، ركزوا معايا بالباهي لهنا. l'IPP مهمه على الاخر، لازمك تفهمها بالباهي وتعرف كيفاش تتصرف فيها. Donc ركز معايا. قبل ما نوريكم l'algorithme de raisonnement، باش نوريكم ال théorème الماست اللاست اللي تعطيه في الكتاب، اللي ما جا شيء، مش ما جا شيء، هو théorème صحيح ومريقل وجو باهي، ما تفهمش كي تشوفوا بالضبط. Donc باش نعطيكم ان شاء الله théorème تاعي. Donc بالطبيعه مش théorème تاعي، القماره معناتها كالعاده. Donc théorème: U et V sont dérivables sur I. واضح؟ باهي، ال U prime لازم يكون عندك و V prime sont continues sur I، وال a وال b appartient لل I. L'intégrale donc شنو يعطينا هنا؟ L'intégrale من a ل b u de x fois v prime de x dx égale crochet u de x fois v de x a b moins l'intégrale من a لل b. حصيلو ما تفهم شيء، ما كي تقرا هيك ما تفهمش شنو فينا l'intégration par parties، الله اعلم. هذه من الكتاب c'est déjà. Donc l'intégrale نكمل هيك من a ل b u prime de x fois v de x dx. انا نقول لك تعرف شنو؟ سايب عليك منها وركز مع ال théorème de حمزيوس. ها شو محلاها بالالوان يا خويا. نعم، بوزينو كحمزيوس ديما يركحنا الجو. Donc عندنا ال g هنا égale l'intégrale من ال a لل b حاجه fois حاجه. ركز معايا، حاجه fois حاجه. مريقل؟ مريقل. باهي، ايش شنو الحاجه fois حاجه؟ حاجه 1 fois حاجه 2. باهي، ال u de x هذا شنو هو؟ ال v prime de x. هذا نقول لكم بعد شنو هذوكم des fonctions باش نستعملوهم باش نحسبوا بها. هذه هي فازة l'intégration par parties. واضح؟ به، ركزوا معايا. ال u de x هذيا باش نحطوا فيها الحاجه. به، تو مانيش نقول لكم انا الحاجه واحد ولا حاجه اثنين، باش نحطوا حاجه ولا علينا فيها. به، الحاجه هذيك هي بالطبيعه ln حاجه racine ما trigonométrie اللي يجي هو بالطبيعه. وال v prime نحطوا الحاجه الثانيه، حاجه اخرى، الحاجه اللي بقات، الصرف اللي بقى. باهي، donc نقول لكم شنو باش تحطوا من بعد. باهي، وبعديك شنو باش تعمل؟ يعني باش تعمل ال dérivée نتاع ال u de x، هذيك الحاجه هذيك باش تعملها ال dérivée، هكا الحاجه هذيك تعملها ال prime نتاعها، وهذه باش تعمل لها ال primitive نتاعها، ال v prime هذه باش تعملها v، تعملها ال primitive نتاعها. واضح؟ واضح. باهي، من بعد باش تعمل؟ تمشي تعمل الحاجه هذه، ال u هذه fois v. Donc الحاجه 1 fois حاجه نتاع primitive نتاع حاجه 2. Donc لهنا ما بين crochet، فهمتني؟ هذه ال u fois v ما بين crochet moins هذه fois هذه. واضح؟ لا تشد لي هذه شيء، شد لي فازة هذه، هذه fois هذه ما بين crochet moins fois هي moins l'intégrale نتاع هذه fois هذه. واضح؟ مريقل؟ جاوك به. هذه هي l'intégration par parties، هذه هي l'intégration par parties. ركز معايا، باش نعطيكم les algorithmes، l'algorithme تاع raisonnement في كيفاش تخمم، وقتاش تخمم فيها وكيفاش وقتاش نستعملوا ال step الاولى. Est-ce que هذيا نعرفوها IPP ولا لا؟ كيفاش نعرفوها IPP؟ ركز معايا، كي تبدا عندك ln في وسط polynôme، ln في وسط polynôme، معناتها مش ln وحدها، مش ln de x وحدها، ln في وسط polynôme، تخمم في ال IPP. واضح؟ كي تلقى ln fois polynôme، ln de x ولا ln de حكايه fois x ولا كذا، هذا تخمم فيها في ال IPP. Exponentielle x fois polynôme، كيف كيف، تخمم في ال حاسيلو polynôme fois حكايه نخمم فيها. بالطبيعه كي قبل، اول ما قبل ما نخمم، نخمم في الاخرين، فازت الاخرين، بعديك نمشي لهذه. كي تلقى trigonométrie، cosinus، sinus، tangente، فهمتني، fois polynôme، كيف كيف تخمم فيه. وكي تلقى polynôme fois racine زاد كيف كيف تخمم فيه. واضح؟ هذوما هما اغلب الحاجات اللي باش تراهم. واضحين؟ وان شاء الله هذه في ال racine وكذا نعملوا عليهم exemple، باش نعملوا exemple وات على فكره. باهي، شكون توا الاسئله؟ شكون ال u de x وشكون v prime de x؟ من الاخر، ما غير تكسر راس، ال u de x هذايا، ال u de x من الاخر الاول كان لقيت ln، direct حط ln، ما تخممش، ما تحط حتى شيء، حط ال ln والصرف اللي بقى حطه في ال v prime de x. واضح؟ باهي، كان لقيتش ln، وقتها كي تلقى polynôme، direct حط ال polynôme. واضح؟ نعاودها لك: ال ln، كي تلقى حاجه فيها ln تحطها في ال u، والصرف الباقي نتاع الصرف نقولوا حطه في ال v prime. كي تلقى ما تلقاش ln، تمشي تشوف ال polynôme، كان لقيت polynôme حطه direct في ال u. واضح؟ والصرف كالعاده حطه في ال v prime. والاغلبيه كيك باش تلقاه، ما لقيتش ln باش تلقى polynôme، الاغلبيه كيك. واضح؟ واضح، ان شاء الله تكونوا فهمتوه. باهي، بعديك تطبق ال théorème de Hamzius، تمشي تحط ذيك وتحط الفازه هذه في هذه ما بين كروشي بالطبيعه، ما بين ال a وال b بالطبيعه، ها moins اكل هذه fois هذه ما بين في ال intégrale. واضح؟ باهي، ركز معي لهنا، طبق théorème Hamzius، باش يجيك يا intégration par parties مره برك direct تلقى النتيجه. تو نوريك، نعمل لكم exemple في direct وفما واحده بال double. يا باش تلقاها بال double. ال double ايش معناها؟ معناتها باش تعاود تعمل intégration par parties اخرى مره اخرى في وسط الخدمه هذيك وتلقى نتيجه بعديك في الاخر. Donc لهنا كي تجيك double intégrale، double IPP، باش تعاود تستعمل ال théorème de Hamzius. Donc ركز معي بالباهي، نعملوا exemple لهنا. عندنا I قال l'intégrale من 0 لل 1 ln de 1 plus x dx. لهنا شنو نشوفوا؟ Est-ce que هذه IPP ولا لا؟ Ln في وسط حاجه. لهنا نخمموا فيه في ال IPP، خاطر ما عنديش هكا الحاجه عنديش حاجه لهنا dérivée ولا حكايه تاع هذه. واضح؟ Donc لهنا ايش باش نعملوا؟ ركزوا معاي بالباهي. Donc هذا u de x، u de x égale شنو؟ Ln de 1 plus x بالطبيعه fois 1، fois 1 هي c'est déjà. Donc نحطوا ال v prime égale 1. واضح؟ ما تنساويش، هذا هكا réflexe. Mais بالطبيعه نعملوا ال u prime تاعنا هي 1 sur 1 plus x. واضح؟ وبالطبيعه هذايا باش تجي هذايا ال primitive تاعو باش تجيب لنا شنو؟ X plus 1. باهي، علاش زدت plus 1؟ ماهيش x plus 1 normalement، normalement x عادي، فهمتني؟ اما puisque لي انا كي باش نضرب هذه fois هذه نحب تجيب لي 1 direct، اسهل لي برشا حتى في l'intégrale. واضحه؟ هذه réflexe. واضح؟ هذه réflexe. حط كي تبدا عندك حاجه هذه 1 sur x وتبدا لهنا تنجم تزيد constante، خاطر نعمل dérivée نتاع هذه لهنا. بالطبيعه كي باش نعمل dérivée لهنا، هذه نحوها مش dérivée هذيا. Donc كي باش نعمل dérivée نتاع هذه باش تلقى 1، c'est déjà. واضح؟ Donc انا نزيد نحب لاني ما يقلقنيش، نزيد حتى plus 1 ولا كان نزيد 2 لهنا نحط 2، ما يصيرش عادي، ما يقلقش. Donc نضربها لهنا باش تجيني 1 بعديك في l'intégrale. Donc باش تجي بالضبط تو، ركزوا معايا. Donc نعملوا هذه fois هذه ما بين crochets moins هذه fois هذه في l'intégrale نتاع من 0 لل 1. Donc نبداو مع ln de 1 plus x fois x plus 1، حطها من بين 0 1، moins شنو؟ هذه fois هذه باش تجيب لي 1. كان جبنا هذه fois هذه ترسينا x sur 1 plus، وترسينا نزيدوا ونقصوا كيما قبيله. C'est déjà الفازه، c'est déjà هي واحده من الفازات اللي عملناهم قبيله، ترسينا نزيدوا ونقص. هذا كان جيتك الفكره اصلا. Donc علاش راح نكسروا في اليوس؟ نزيدوا 1 ونفضوا الحكايه. Donc لهنا بالطبيعه ال constante نذكركم انه هاي ال primitive نتاعها. Donc alpha n، donc c'est déjà ال alpha، donc باش تجيك ال x لهنا. Donc نعوضوها هذه، donc تجيك 2 ln de 2 هذه بالطبيعه moins 1، moins 1 اللي هي باش تجيك شنو؟ بالطبيعه باش تجيك ln de شنو؟ Ln de 4 sur 2. علاش 4؟ خاطر هذه c'est déjà 2، طلعوها ندخلوها لداخل في ال ln تولي 2 au carré، تولي 4 ln de 4 moins ln de e، شنو باش تجي؟ Ln de 4 sur e. واضح؟ واضح. هذه هي direct جاتنا، ما فماش مشكله لهنا. كانت نجم تجينا مشكله IPP لهنا، المشكله كانت تجينا. واضح؟ باش نعملوا exemple اخر باش تجي فيها ال double IPP. عندنا I de x، l'intégrale من moins x 0 x plus t au carré sur 2 fois exponentielle t dt. واضح؟ به، ايش عندنا لهنا؟ كالعاده ايش عندنا؟ عندنا polynôme هذه un demi عباره fois x plus t au carré. Donc شنو عندنا لهنا؟ U de x، ناخذ polynôme تاعنا، وال v prime de x égale شنو؟ Exponentielle t. به، كالعاده نعملوا لهنا ال dérivée نتاعنا، باش تلقى x plus t، واضح؟ خاطر هابط هذيك deux au carré لهنا، x plus t باش تولي. وهذه باش نعملوا l'intégrale نتاعها، donc باش نعملوا ال primitive نتاعها، باش تجيك exponentielle t. C'est déjà هي بيدها نفسها، خاطر déjà موجوده عندنا في ال formule نتاعنا. Donc لهنا باش نعملوا هذه fois هذه كالعاده ما بين crochets، moins هذه fois هذه في l'intégrale. ركز معايا بالباهية. Donc I de x égale شنو؟ متباعة من بين crochets، هذه fois هذه، متباعة من بين moins 1 و x، moins x و 0، moins l'intégrale moins x 0 x plus t fois exponentielle t. لهنا كالعادة هنا polynôme fois exponentielle، مرة أخرى ال IPP. مشكلة تو هذه باش تحسبها، تلقى x au carré sur deux moins هذه باش نحطوها K de x ونعاودوا نحسبوها وحدها. واضح؟ هذه هنا هي المساطه نتاع ال IPP. كي تبدا او الاغلبيه راه باش تجيك ال calcul هذا نتاع double IPP، عادي، عاديه جدا تجيك. Donc سينس بها، donc نسموا واحدين اخرين ما عادش U de U V. Donc alpha x هي كالعاده ناخذوا ال polynôme في الاولى، وفي ال dérivée نحطوا الصرف اللي هو l'exponentielle. Donc alpha x هي شنو؟ X plus t. ولهنا bêta prime de x égale exponentielle t. نعملوا كالعاده ال dérivée نتاعك، باش تلقاها 1 بالطبيعه، لهنا ال t constante عباره، سامحوني، ولهنا بالطبيعه exponentielle t باش تقعد هي بيدا، puisque اللي هي نفسها في ال formule. Donc ال K de x باش تجيلي هذه fois هذه بين crochets. هاك ديما نعاودكم في الغدا، تكرار ام المهارات، راه ديما تكرار. Donc plus moins هذه fois هذه. Donc l'intégrale نتاع بالطبيعه هذيك ما بين crochets، وهذا شنو؟ L'intégrale نتاع exponentielle de t dt من moins x ل zéro. واضح؟ Donc هذا باش تجيب لي؟ باش تجيب لي x moins ال crochet هذايا نتاع c'est déjà ال primitive نتاعها هي exponentielle t، donc crochet من moins x لل zéro، اللي هي شنو؟ X moins تولي moins un نتاع x zéro plus exponentielle et moins x. واضح؟ Donc نمشيو ل K de x، هذيك تولي شنو؟ نعوضوها في ال I de x. Donc ainsi I de x égale x au carré sur deux اللي عملناها قبيله، moins x هذايا plus 1 moins exponentielle moins x. خاطر علاش moins x؟ Moins K de x هذه محطوطه الفوق. OK، ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هذوم هما les techniques الكل نتاع بصفه عامه calcul نتاع l'intégrale. ان شاء الله تكونوا فهمتوها. صحيح طولنا في الفيديو، des techniques برشا، خدينا برشا des exemples. لهنا تطبيق، ديما فيديو كل تطبيق presque، معناتها حتى l'analyse بصفه عامه الكل عملتهم تطبيق، ديما des exemples، ديما حاجات من devoir ات، ديما كذا. ان شاء الله تكونوا فهمتوهم بالباهي. عاودوهم مره واثنين ثلاثه. Les exemples راني اخترتهم bien déterminés، طياره على الاخر من exercice ات، مش هكاكا. ان شاء الله تكونوا فهمتوهم. كي حسيتوا فادك الفيديو، شيري اصحابك وعيوة خير لخوك، خاطر بالرسمي عامل مجهود وماخذ من وقتي برشا. Donc ان شاء الله باش نفيدكم. لهنا كلكم الفيديو بتاعنا. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الخفي الصريح.